يا معشر الثوار، رجعت لكم عاوتاني فيديو جديد. واش نقول لكم، غبرت عليكم واحد الايامات. كتقولوا لي علاش؟ حيت ما لقينا مازال علاش ندويو، بقينا كنتسناو في الملك يخطب باش نشوفوا شنو غيدير مع اخنوش. قلنا زعما راه بديك اللعبة تقول لهم راه دوك السويرتات ديال داك البرلمان وزيدوا بحالياتكم. الساعة ما دواش كاع على اخنوش. تلقى دابا اخنوش كيقولوا مازال غادي نركبوا في المغاربة، هو راه ما فخباروش راه راكب فينا هذا شحال. ما علينا، هذا ماشي موضوعنا. الفيديو ديال اليوم معشر الثوار كيخص الادم بن شقرون، فهمتيني؟ قالوا لك نعم اسيدي راه صافي شي توبه نصوحة جاية في الطريق. mais انا غنقولها لكم من هنايا وسطروا عليها بالسيلو احمر وتقولوا راه قال الاش ال عاوتاني، راه هادشي هذا كامل راه كيستعطف بنادم لا غير. على العموم معشر الثوار، قبل ما نبداو ما تنساوش تجيبوا consommation ديالكم، الراعي الرسمي ديالنا هو الدكيكه. خليو واحد like، ابوناو في la chaîne، بارطاجيو الفيديو، واهم حاجة خليو like. راه like الا كنت كنقول لكم ديروها باش نتبروبوزاو عند ناس جداد، راه ماشي الربح زعما الملايين ولا شي حاجة، لا لا، ديما نبقى فقير بحال هكا، ما عمرني ما ندير معكم لاباس في هاد ال social media. المهم ما علينا شي حاجة من غير هادشي هذا. شنو غنقولوا؟ نبداو. ايوا نقولوا بسم الله عند ادم بن شقرون اللي غادي يعاود لينا على القصة ديالو كيفاش تلاقى بالسعودي اللي زلقوا فيه. اعوذ بالله مش تاع الراجين. زيد ادم بن شقرون اش كتقول في هادشي هذا؟ دابا نعاود لكم. كان ياما كان في قديم الزمن، واحد النهار انا تعرفت لواحد القطر، كنا حنا كلي كابينه ديال التيك توك، كان خليفة وسعود وواحد اخر وميمو، واحد الكليكه بين واحد الكليكه ديال الهاربين من ديورنا. حنا خصنا اللي عاود لينا التربية. راه à part خاصكم تعاود لكم التربية. انت كيفاش قطري؟ واش هذا اللي كنتي معاه قطري ولا سعودي؟ راه ما بقينا فاهمين والو. شميكيره مش كيحرك ليا. واخويا راه كنسجلو مع من كدو والرب العالي. واش ميكيره كنسجلو اخويا، كنسجلو. سير فين تلعب ابوني، سير تلعب، خلينا نخدمو على رواحنا. راه بهاد الفلوس ديال اليوتيوب راه كنشري لك كروكات. كنمن عليه باش يدير نفسي يمشي يخدم على راسو، يصيد ليا سرق الزيتات الفيران في الزنقة، انا غنبقى نصير عليك تالينا اخويا. المهم علينا، كمل اخي ادم بن شقرون. تلفنا هاد المشاهد راه ما بقينا عارفين علاش كنا كندويو. كنا كليكه بينا، كنا كنحلوا اللايفات ديك الوقيته، فهمتي؟ كنا كيف ديك 2024 في الاول ديالها، في الاخر ديال 2023 كنا كنحلوا اللايفات، كان الدعم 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 الدعم. صافي جا شقير وغادي يهضر مع قطر وغادي يهضر مع السعودي وهذا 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 وهذا. كان ديك الساعة كان غير التيك توك، كان التيك توك عاطل عباد الله. صافي شدينا يا لالا سيدي كامل، بقاو تكبس ما توقفوش تكبس، نوقف القصة. ترى خونا راه كيدوي من نيت وكيعاود. دابا هو راه ماشي كيعاود على اساس انه ديو منه الاستفادة، لا هو راه بحال الا كيوري الدراري شنو يديروا. واش خرجوا لك ديك الفيديو؟ واش راه نكون انا في بلاصتك اصاحبي راه ما نبانش انا بصفة نهائية في ال social media اصلا. بقينا لا سيدي، بقينا جالسين كنهضروا مع بعضياتنا، كنهضروا عمرنا ما تلاقينا، كاملين كنجمعوا غير فلوس تيك توك ونخسروا من الخوال الخاوي، حوايج، دوران، تليفونات، اشياء ما فيهم ما يتشاف، زعما ديك الفلوس كنخسرهم في الخوال الخاوي. جا واحد النهار جا واحد القطاري، امير قطري. انا كنعاود لكم على امير قطري. امير قطري واش عرفتي شحال عنده ديال الفلوس؟ راه اصلا داك غيتان ولا ما عرفتش سميتهم، الثاني ولا ما عرفتش كيعيطوا لهم، عرفتوا راه خانز فلوس. يلا هذا راه طاح على امير ديال قطر وزيد مع هذا. تخيلوا معايا جا ديك القطار دار لينا كامل، كيصيفطنا واحد ال iTunes امريكي بحال واحد ال recharge ديال التليفون ب 1000 دولار، مليون الواحد عطانا. شوية انا دخل عندي ديك القطار بحال بقى كيدوي معايا وداك الشيء، قال لي نتصاحبوا. وتمنيت كاع قال لك نتصاحبوا، صافي تصاحب شي معاه ومشى كلا لك مسكوته وصافي النهاية. وحنا راه عارفين هذيك النهاية بصراحة تامة. انا كندوي انا وياه، ترى لي في الاول التليفون شوية كيصيفط لي فلوس كيصيفط لي فلوس كيصيفط لي فلوس كيصيفط لي كيصيفط لي كيصيفط لي كيصيفط لي، راه وصل معايا تبارك الله، المهم وصل معايا، ما نقدرش نقول لكم شحال وصل معايا. ماشي وصل معاك، راه وصلوا معاك نيت، فهمتيني؟ قول وفعل. يا ادم اش داك تعاود هادشي هذا؟ ولكن لقيتيني معاك هسكا. ما علينا اخويا بلا ما نكملوا معاك هاد القصة حيت عارفين النهاية ديالها. راه لي عاوتاني شي واحد اخر من غير هاد القطاري نمشيو عند هذاك السعودي. الوقيته باش كانت ال période اللي مات بابا وكنا كنلقاو ما ناكلو داك الشيء، كان صافي وصلنا في واحد ال période اللي خايبة، كنت كنجلس في ال live. وانت دابا تدخل ليا بالعاطفه ديال ان الاب ديالك مات وهذا الشيء علاش خرجتي انت كدير في هذا الشيء هذا. لا صاحبي، راه شلا وشلالي اللي راه والديهم ميتين واللي راه مرض وما يوصلوش داك الشيء اللي راك درتي نتايا، ودريات اصاحبي وما يقدروش يديروا داك الشيء اللي درتي. ها ادم تبدا تقول لي حكا عباك مات، نضتي انت بارك تفسد كتبيع اللحم. تبدا تبرر على راسك، زعما راه ما درتيش شي حاجة عيب. ما كمل. صافي وبقات كتعرف عليا مسكين. كان صيفط لنا اول مره في 2022، صيفط ليا شحال؟ صيفط ليا 500 درهم، 500 درهم اول مرة صيفط لي. قال لي مسكين هادي شري بها les couches لاختك وديك الشيء وتخدوا بها شي حاجة للدار. كيصحاب له ديك 500 درهم على الله شنو كدير لنا في المغرب، راه 500 درهم راه والو في المغرب. باش كيعجبك ادم هو كيهضر على السعودي وكيقول عليه مسكين، وراك انت اللي مسكين اللي راه مزلق فيك هراوه. لا ادم اصاحبي، ما تخلينيش نهضر بحال هكا وننزل لهاد ال niveau هذا. صافي راه كبرت اصاحبي وخاصني نولي نحترم معشر الثوار ديالي. mais معليش، زيد كمل. بدينا كنهضروا انا وياه، مسكين كيقول لي انا احبك كشخص، انا ما ابغى منك شيء، ما ابغى احد يستغلك، انا بغيت نستغلك بوحدي. السيد تقول باغي يستغلني غير بوحدو. وانت راك عارف بعدا راه باغي يستغلك، وانت رمتي ليه للطريق وبوجهك حمر جاي كتعاود لينا. وادم بن شقرون يهديك الله. ما باغيش يخلي شي واحد اخر يستغلك، والسيد باغي ينفرد بيك، فهمتي؟ باش تفهموا ديك القوالب ديال السواعده، انا نعاود لكم القوالب اللي كيديروا السواعده. وراه ماشي كتعاود لينا القوالب اللي كيديروا السواعده، لا، انت راك كتوجد واحد الجيل جديد يديروا بحالك، يعني راه ما غاديش ياخذوا منك العبرة باش ما يديروش بحالك. لا، انت دابا راه كتقول لهم فلوس العيبات. انت شو داك الكرسي gamer اللي عندك؟ انا عندي واحد الكرسي ديال الموظفين، ديال اش من الموظفين، هذا ديال ال sécurité، وكله كيقرقب. بشحال شاريه؟ 50 درهم في الجوطيه. بشحال هذاك الكرسي gamer؟ راه داير بشي 2000 درهم ولا ما عرفت 3000، شاريه ليه سعودي. ديك ديال انا احبك وانت ملكه في عيني، وانا ما اشوف واحد ما شفت مثل هالجمال، ورب الكعبة ما اخونك، وانا احلف لك بالله عز وجل انك انت اميره في عيني، وانا ما ابغى منك شيء، انا احبك وكل الناس تبى تستغلك، انا الوحيد اللي بكون وياك. هاتوا سبعة التخوار كي داير، انا جايكم للهضره. هو كيعجبك هو بهذوك اللهجات ديال الخليج اصاحبي، راه كيطير فيهم اصاحبي، تقول خليجي الاصل ماشي مغربي. بقيت كنهضر انا وياه، مرة صيفط لي فلوس، مرة صيفط لي 2000، مرة 3000 درهم، مرة 4000 درهم في العيد. مسكين العيد ديال 2022 هو اللي كان شرى لنا الحولي. باقي كيقول عليه مسكين. السيد راه كان طامع ياكل لك مسكوته وكلاها. اذا شكون هو الضحية في هذه اللقطة هذه؟ هو انت، دار لك مصيده اصاحبي. دازوا الايام، كيصيفط لي علاش تطلع مع هذا وضل بيتكم ما تخرج انت، انا احبك واعتني فيك، وانا مزيخني وانا فرحان. ترى كتصفق ديك الوقيته، شكون؟ واش انا في هذا العالم؟ انا ماشي في هذا العالم، ويلي انا فرحان. كنقول كنت خيرت مشيت للسعودية وانا عندي 14 عام. لا ما تكذبش علينا، ما تقولش لي حكا ضحك عليك والتقاصير. هادشي في هاد الاونة الاخيره، وديك النهاريه تصرحتي بفمك باللي راه كانت عندك 19 عام مناش درتي داكشي، يعني ما تقولش لينا انت عندك 14 عام وعاوتاني تلوح علينا بديك اللعبة ديال à part ان باك مات وما لقيتوش باش تصيرو، خرجتي تبعتي لحمك وبعتيه وانت باقي قاصر. راه شرح الواضحات من المفضحات. راه باش مناش خرجتي للمغرب من هنايا راه كملتي 18 عام، حيت شكون ما كملتيش 18 عام ما يمكنش لك تخرج من المغرب هكاك لله في سبيل الله، الا ما كانوش يكونوا معاك والديك. ووالديك باك راه توفى، امك راه معانا هنايا في المغرب، انت مشيتي خرجتي. يعني واش حتى واحد قاصر غادي يخرج من البلاد ماشي بهدف الدراسه، ماشي بهدف العمل، لا حتى شي حاجه، حتى قاصر غتقول لها تخرج من البلاد؟ الا كنت غتخرج من البلاد غتخرج وانت كبير المش. يلا وزيد تا مع هذا المشا، والله حتى كيوضر ليا السكريبت اصاحبي، بلاش نمشي نحل عليه يخرج. اييه فين خليناها؟ والله تنسيت عاوتاني، ولكن دابا صافي المش راه مشى. زيد ادم بن شقرون نكمل. ديك الوقيته ما كنتش كنفكر في شنو سميتو بانني غادي نتبدل ولا مثلا شنو غاد هاد زعما شنو من هنا لقدام شنو يقدر يوقع في داك الشيء. كيقول لك من شب على شيء شاب عليه. محمد ولكم داك الشيء علاش انا ديك الوقيته كنت طاش وعاجبني الحال، وكنقول انا الارض ما ناقصاني، وانا نهضر مع هذا ونهضر مع هذا وصافي انا ما نعرف شنو. هو كان كيقول لي نصيحة نصحها لي، قال ما تمشيش لمراكش. حيتاش عارف كي الا مشيتي لمراكش غادي يرضخك شي واحد تما، كاين normal هادي. تا هاد السواعده هادو راه ولاو عارفين القوالب في المغرب. صافي ديك الوقيته كان عاجبني انا الحالة. ولا دابا انت تجي تقول لي، انت تجي تقنعنا تقول لي ادم راه هادشي حرام، انا تتهضر مع راجل بحالك بحالو وتبادل المشاعر. شوية يقول لك صور لي في خيضاتك، شوية يقول لك صور لي قزيبتك الكارمه، شوية يقول لك صور لي ان راسك واقف، صور لي راسك من اللور. دابا بشوية بشوية انت كتشوف راسك انت تماديتي في ديك الخطا، كتشوف راسك ايوا هلا والله عبد الله، هلا بيستاش في الرش والبخور في المرش. وكتضحك ما خاصك حتى خير. زعما هو راه فخور بهذا الشيء هذا اللي دار، فهمتي؟ راه انجاز عظيم عنده هو، ولكن اخويا راه ما لقيتيش بلاد اللي راه تحاسبك. اخويا ما نقدرش نكمل هاد القصة ديالك، خلينا نشوفوا دابا مناش غادي تبدا تستعطف بنادم، اش تولي تقول عاوتاني. ما دير حتى حاجه. انا لابس بحال الدراري، هو لابس بحال الدراري، انا لابس بحال الدراري، ما ندير لا ماكياج لا والو. انا هو الخليج دراو عليا منه. شنو بغيتي ندير اكثر؟ ما خدامه والو، عندي مستوى دراسي ما تقبل عليا حتى خدمه. الخدمة اللي غتمشي انا غيتعدى عليك. واش شريف انت ما كتشكي علينا؟ حنا اش درنا لك؟ اللي دار بيديه فكها بسنيه، حنا ما درنا لك والو. اداب يعني اداب كلها بلاكشو على دارو، سالينا سدينا. يا ربي يا ربي يا حبيبي سهل عليا، يا ربي سهل عليا في الحلال، يا ربي سهل عليا في الحلال وبعدنا من الطريق ديال الحرام. يا سيدي يا ربي، يا ربي يا العليم، يا ايها العليم الحكيم الملك القدوس. يا يا الله، واجبد القران ويبدا يدخل لنا ايات قرانيه، وحتى من القدوس كتقولها القدوس. يا ادم فين غادي بهذا الشيء هذا؟ الله اعلم. انت دابا يلاه كنتي كتعاود القصص وفرحان بهذاك السعودي والقطري، ودابا كتشكى وكتبكى. راه قمة التناقض هادي. زعما انا عادي بغيت نعيش غير عادي. يا ربي يا ملك السماوات والارض، بغيت نعيش normal، ما كنت بغيت نعيش، بغيت نعيش normal. عافاكم عييت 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 عييت، اقسم لكم بالله تعييت، والله تعييت. يا خويا اي هضره غنقولها تولي محسوبة عليا، فهمتي؟ هاي صحبوني ها كنتشفافك. على العموم معشر الثوار، ما تنساوش تعطوني الاراء ديالكم في هذا الشيء هذا اللي واقع لادم بن شقرون. وبقى لي غير نقول لكم كان معكم الاش ال، وراه ما كاين غير الحب.